Coucou حنوناتي، اليوم عاودت وليت المطعم مارشيكا. كيما على بالكم المطعم المفضل عندي اللي باش نجي ناكل عنده السمك. مارشيكا كيما راكم على بالكم يدير سمك فريشك، و surtout الحاجة اللي تخليني نجي عنده هو السمك تاعو sauvage، يعني فيه البنه كيما تاكليه هنا كيما تاكليه في البلاد ولا في تونس ولا في المغرب، المهم البلاد اللي فيها البحر. الحاجة الاولى bien sûr هي بديت ب une salade كيما كاع الناس، ديت une entrée plutôt، les frites تاني c'est des frites maison اللي يديرهم لتماك مقرمشه. داريا نجي مع الولاد، اليوم جيت غير راسي وراس الزوج تاعي. Bien sûr نستبنوا شوية الخرجه تاعنا، des fois familiale، des fois راسك وراس الطباخ كما يقولوا. Alors نبدا لكم بالحاجة الاولى، نوري لكم d'ailleurs le plat اللي كومونديناه اليوم. On n'a pas commandé beaucoup de choses، ماشي كيما كي نكونوا الله يبارك en famille، mais quand même on a pris des crevettes. دوك نوري لكم من بعد الصحن. الحاجة الاولى اللي حكيت لكم عليها انه ال poisson اللي قدموه vraiment sauvage وبنين. طريقه التقديم تاع الطهي ولا la cuisson هايلة 100% و10 على 10. Les sauces اللي قدمهم تاني مع ال poisson بزاف بزاف بنينه، كاين بزاف les sauces اللي حطهم، les salades كيما تحبي تفتحي عليها قلبك قبل ما تبداي. والحاجة المهمة انك تاكلي très très à l'aise، عنده la climatisation centrale. الا حبيتي bien sûr profiter كان يكون الحال vraiment vraiment سخون، sinon الا كان الحال شباب bien sûr عنده une grande terrasse à l'extérieur avec le parking، un immense parking gratuit، يعني vous êtes tranquille كي تجو وين تقاريو. Voilà، جاي هو في سانت واليمون البنات، نطاقي لكم le compte تاعو، ما عندي ما نزيد لكم فوق هذا الشيء. لعشاق السمك نقول لكم مرحبا بكم عنده، et نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. بعد ما نقفل الفيديو، قبل ما نقفل الفيديو plutôt، نخليكم مع الطبق اللي كومونديناه، bien sûr à votre choix، وانتم واش تحبوا السمك. كيما انا on a pris des crevettes grises، des calamars و une dorade. Voilà البنات، مع les frites و la salade. نتمنى لكم شهية طيبة ونتلاقاو ان شاء الله كاش نهار تماك. Bisous.